Paris, bonjour. 7h du matin. Londres. جاية comme d'habitude. كما عودتكم. Voilà, tout simplement. مع شكون نطلع؟ مع الحمص ولا مع الزبيب؟ ولا نقسم روحنا في اثنين، شطر الفوقاني يمشي مع الحمص وشطر اللوطاني يمشي هكاكا سبهللي مع الزبيب. تباري روحي، تبى تباري روحي، باري روحي، باري روحي. كان تجي مقداد، كان تجي هيفا تمنعها معناتها تعمل حفلة تغني بوس الواوا وما عرفش درشون. تو كي تجي تو نقول لك. ما يجي تقبل. في خاطر ديما ماشية جاي. هي جات. في بالكش انت. تو كي تجي نقول لك. مقداد صاحب الكلمة، رجلة و sympathique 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 sympathique. يا مقداد، اه يا مقداد، tout le monde، اه يا مقداد، يا مهبل العباد نسكن. هذيك حلل الجملة في شكل صناديق باش نطلع خضار، معناتها نحب نرسم فيها في الصنادق. حاجة ماسطه ماسطه لاسطه. ما عادش عيني. يخرب عقلك، ده انت مسخرة. صورك اللي صورك ترنت. سعد نزيد بتي، اروين نيوز، لاهور. حرام، لازم تعيش معهم شلطان، ما يحبوش الاحترام، ما يحبوا الاحترام، مغلي كيما بوكو.